اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين واغننا من الفقر، اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر، اللهم اقض عنا الدين واغننا من الفقر. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا مع الأبرار. اللهم يا الله، يا عزيز يا حكيم، يا قوي يا متين، أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. شتت شمل أعداء المسلمين، اللهم مكن، اللهم يا الله، انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. يا عزيز يا حكيم، يا عزيز يا حكيم، يا قوي يا متين، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم اهدنا بهداك، اللهم اهدنا بهداك، يا عزيز يا حكيم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا والقوة التي لا تضام، والعزة التي لا تضام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.